مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم رح يكون شيء كثير جديد، اول مره بعمله. مثل ما بتعرفوا انتم، نحن بنحتفل براس السنه، وراس السنه بيكون كل 365 نهار. بنحتفل فيه باخر السنه، بس يمكن اخر السنه اللي نحن بنحتفل فيها هي منا عن جد اخر السنه، لانه من ملايين السنين إذا بترجعوا لورا ما كانوا يحتفلوا براس السنة اللي نحن بنحتفل فيه، وإنما كانوا يحتفلوا بغير راس السنة. اليوم رح نتعرف على هالشي أكتر، رح نشوف العوايد والتقاليد الجديدة. إن شاء الله يكون فيديو حلو مثل العادة. ما تنسوا تعطوني اللايك، تشتركوا بالشانل قبل ما نبلش بالفيديو، واللي بحب يتابعني على السوشيال ميديا انستغرام أو فيسبوك رح أترك اللينكس بالدسكريبشن تحت، وخلينا نبلش. Like 200 video. I don't know how, like she just get some footage of the street. هذه كمان نحن بنحتفل براس السنة، وراس السنة بيكون كل 365 نهار. بنحتفل فيه باخر السنه، بس يمكن اخر السنه اللي نحن بنحتفل فيها هي منا عن جد اخر السنه. مثل ما شايفين هون هيدول الاصوات، هلا في مثل ايفنت، في رقص، بده يبلشوا يرقصوا بعد شوي. هيدا الايفنت اكثر شيء معروف للتشاينيز، للصينيه، بس المعقول تشوفوه هون مش بس صينية، لأنه هيدا الإيفنت منه بس لتشاينا. هيدا الإيفنت هو لونار نيو يير، يعني في كتير بلدان وديانات بيحتفلوا فيه كمان. هيدا اللي عم تشوفوه انتو بيمشوا هن مثل مسيرة، وهيدي المسيرة بيمشوا فيها بيوقفوا حد كل حيوان. هو في 12 حيوان، كل حيوان لسنة. يعني تنحسب هيدي السنة كانت البقرة، سنة الجاي بتكون الحية، اللي بعده بيكون الديك، في كذا حيوان. بعد 12 سنة بيخلصوا ال 12 حيوان، بيرجعوا سايكل عن جديد، بيرجعوا ببلشوا عن جديد بالحيوانات. كل 12 سنة بيصيروا يغيروا. مثل ما شايفين وراي هلا كل العالم هون ناطرة في ايفنت اسمه لاين دانس، يعني رقصة الأسد. ما بعرف شو بيصير، أول مرة بحياتي بسمع فيها وأول مرة بجي بحضر هالإيفنت. خليني أحكيكم شوي عن لونار نيو يير، بما إنه نحن هون ناطرين. بعد معنا 3 دقايق قبل ما يبلش الإيفنت. لونار نيو يير هيدا راس السنة كانوا يتبعوه من 225 مليون سنة لهلا. هلا مين كان عايش وقتها لحتى يخبر هالقصص ما بعرف، ما حدا يسألني. واما هالشي معروف، يعني حتى على جوجل اذا بتفوتوا بتلاقوا هالمعلومات.
من زمان لحديت هلا هيدي التقاليد بعدها ماشيه. وهيدي السنة القمرية بالعربي بتتسمى السنة القمرية، بتمشي حسب القمر. القمر كل شهر بيكمل مزبوط، كل ما يكمل بيعدوا هن انه قلب الشهر، ما بيمشوا على الشهر يلي نحن بنمشي عليه، يعني شباط 28 غيره 31 اللي بعده 30، ما بيمشوا عليها بالتقاليد عندهم. عادة مين بيستعمل هيدا السنة القمرية؟ اللي بيستعملها أكتر شيء هن الآسيوية، يعني خلينا نقول الصينية، الكورية، اليابانية، يعني تقريبا هيدول الدول بعضهم بيتبعوها. والسنة عندهم منا 365 نهار، السنة عندهم 354 نهار، يعني أقصر من السنة العادية. مشان هيك كل سنة بصير يتغير. مثلا نحن اليوم تنحسب ب 15 الشهر، السنة الجاي بيتغير، بينقص، بصير ينقص لحتى بعد مدري كم سنة يرجع مطرحه. كمان في شغلة بدي لكم اياها. تقريبا هون اللي عم شوفه انه مش بس التشاينيز موجودين، يعني حتى في هنود، في من كل الدول. بعتقد اذا ماني غلطان انه هيدا الشيء بيتبعوه كل العالم، يعني حتى حسب ما بعرف انه في ديانات بتتبع قصص خاصة بالقمر. فبعنا تقريبا بعد دقيقتين لحتى يبلش الايفنت، ان شاء الله يكون الايفنت حلو. الرقصة هيك بيصيروا يرقصوا ويمرقوا على كذا مطرح مثل مراحل. Thank you. 利是到來。Thank you. 新年快樂！新年快樂！ that one, the fruit. Yeah? Okay. تشوفوا هلا وراي العالم اختفت فجأة، يعني بس خلص هيدا الايفنت العالم فلت كلها، لأنه العالم كلها اجت على هيدا الايفنت. هلا في شغلة انه راس السنة او لونر نيو يير هيدا بضل احتفاله على جمعتين، مش مثل عنا. يعني نحن عنا راس السنة بفرقعوا تاني نهار خلصت، في عالم تروح على الشغل. لا هيدا لا، منه هيك. هيدا راس السنة غير عندهم، بضل على جمعتين يعملوا احتفالات. وفي شغلة تانية كمان كتير مهمة هيدي، انه بالنسبة لإلهم هيدول الجمعتين هن جمعتين انتقالية، يعني بغيروا نفسيتهم، بغيروا حياتهم، بغيروا نمط كل شيء بيتغيروا، بتحسون انه صاروا شخص تاني، شخص احسن بكتير. فشو بيعملوا؟ كل شيء كان مصايب معهم بهالسنة اللي مرقت، وكل شيء قصص مش منيحة صارت معهم، بيجربوا انه بهيدي الجمعتين ينسوها كليا، يسامحوا بعضهم، الاشخاص ما بتحب بعضها تسامح بعضها، بدقوا لبعضهم، بتحسوا انه الانسان تغير كليا.
وعن جد بتحسوا انه غيروا، يعني هي فكرتهم انه خلصت سنه اجت سنه جديده، بتتغير نفسيتهم كليا، بتبطلوا تعرفوهم، بتبطلوا تعرفوهم كانكم عم تحكوا مع شخص ثاني. مش مثل عنا نحن بينام الواحد بالليل بفرقع شوي صغيره، او نحن بنروح بنسهر كمان بمطاعم، بنقعد تنهار الصبح نفس الشيء، يعني عالم تروح على الشغل والزعلان بضل زعلان يعني، ولا كأنه اجت سنة جديدة. عندهم لا، سنة جديدة مقدسة بتكون. كمان يلا سو هيك كان نهارنا لليوم. شفتوا هيدا الفيديو الحلو، فرجايكم على اللونار نيو يير، او راس السنة القمرية يلي بيحتفلوا فيها كتير شعوب حوالي العالم. اجوا رقصوا هيدي الرقصة، فرجايكم على تماثيل، فرجايكم على الجو الحلو هون باستراليا. اذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعطوني اللايك، تشتركوا بالشانل اذا ما كنتم مشتركين، واللي بحب يتابعني على السوشيال ميديا انستغرام فيسبوك، لينكس بالدسكربشن تحت. 新年快乐！